بسم الله الرحمن الرحيم. وانا خارج من الدار ديالي اليوم، بغيت ندير لكم هذا ال vlog باش نوريكم واحد الحومه شبه fantôme، يعني الشبح. الناس فيها ما عايشينش، الناس ما كاينش اللي كيخرج، قليل الناس اللي كيخرجوا. وهذا ال vlog عافاكم تبعوا معايا، غادي نديروا لكم في وسط المدينة وفي وسط الحومه والشارع، وغادي تشوفوا شحال ديال الناس غادي نصادفوا في الطريق. على بركة الله كينطلق ال vlog ديالنا من هاد الحومه ديالي، من هاد الجهة. تبارك الله عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما كتشوفوا راني خرجت من الجزيئه ديالي اللي هي هذه، والان انا هادي حيدوا داك الكتابة اللي كانوا ديال les gilets jaunes، كانوا خربقوا هاد الدنيا هادي هنايا. المهم كما كتشوفوا ما كاين حتى شي واحد هنا معنا، غير السيارات. ها هي وحده، هادي c'est une courageuse، ها هي كتجري، غنوريها لكم شوفوا مزيان. ها هي غادي تدور، ها هي دارت، والتبقي فقط السيارات. كما كتشوفوا هما اللي كاينين هنايا. هاد ال vlog اليوم اللي غنديرو معكم غيكون تحت عنوان une ville fantôme. Ville fantôme يعني ما كاين حتى شي حد كيدور في الشارع، فقط الجنون. وانا غادي نكون مرة ناخذ لكم مقطع من اي شارع. هذا هو الشارع اللي فيه انا دابا. غادي نحيد من بلاصة الطوموبيلات، اي غنحيد من بلاصة الطوموبيلات وغادي نمشي هنا باش تشوفوا الشارع بواحد الرؤية واضحة. هنايا غادي تشوفوا معايا ان ونزيدكم كاين واحد القضية، كاين البرد، فهمتيني، كاين شوية البرد وكاين الشتا. انا راني مجوكط، ها انت كتشوف عندي الجاكيطه. كل بلاصة غنحاول ناخذكم معايا فيها وتشوفوا شحال ديال البشر كاين في هذه المدينة هذه. يلا دائما خليكم معايا حتى المقطع الماجي. انا سيدي جبتكم واحد الشارع اخر. هذا الشارع هذا الشارع ديال ال pharmacien وديال البوسطه. الاخر الشارع اللي كنت فيه الشارع البلدية. يلا بان لي واحد السيد راه دخل ال pharmacien، واحد راه جاي en face، وحده هي غتركب في الطوموبيل parking ديال ال pharmacien. نمشيو اسيدي ندخلو دابا لل centre-ville، la pharmacie ديالي ملي كنت قدام الدواء. غادي نمشيو نشوفو يا سيدي ال centre-ville كيفاش دايرة، واش كاين شي عالم، واش كاين شي ناس. دابا الناس هنايا كيفاش كيديروا ال commerce، كيمشيو لل grandes surfaces. دابا الناس اللي معايا واللي متبعيني من اوروبا راه عارفين ال système. بنادم كيهز الطوموبيل ديالو وكيمشي لل grand supermarché، كيتقدى داكشي اللي خصو ديال السيمانة ولا ديال 15 يوم ولا ديال الشهر. هذا هو ال système باش عايشين هنا الناس، ماشي عايشين بداك القضية ديال خرج عند مول الحانوت جيب درهم ديال البزار ولا صندوق الوقيد ولا قرعه المناضه. لا، المناضه كناخذوها بالباكيه، بسته ديال القرعة ديال لتر ونص. الحليب كناخذوه ب 12 ولا 10 ولا ب6. اي حاجة كناخذوها بال gros، كناخذوش en détail، يعني ما كاينش الحوانت ديال ال détail، اما كاين grande surface ولا mini surface. Ça veut dire يا واش تقدر خصك على الاقل واحد 100 اورو ولا 150 اورو، يعني 20 ولا 30 فريال كدير لك السيمانة ولا 15 يوم. Ça dépend العدد ديال افراد الاسرة. اذا خلونا نزيد بكم شوية لل centre-ville. ها اخيرا وصلت. هذا هو ال centre، هذا هو ال centre. كتشوفوا l'église هنا فين كيكون السوق الاسبوعي ديال السبت. عاد كيكون واحد quelques marchands صافي. انا ما كنجيلوش، انا كنمشي للمدينة الكبيرة رين السبت. احيانا كتلقى les Marocains، كتلقى mais هنا كيجيو واحد quelques artisans. شوف هاد القناريه هادي. هادي اخوتي ما شاء الله، هاد القناريه هادي دائما كتكبر وكتشعشع، دائما كتكبر وكتشعشع، وحتى شي واحد ما كيديها فيها. سبحان الله، كتكبر حتى كتولي قداش ما كيديها فيها. هنايا الناس اللي كيجيو كياخدوا les crêpes، كيجيو كياخدوا les crêpes، يعني d'origine. حنا ما يمكنناش نشريو. علاش؟ لان راك عارف فيه كيطيبوا بالشحمه ديال الحلوف، هذا ما يمكنليش ناخدو، انا ما كنشريش. هذه هي l'église كبيره، l'église كتعرفوا اي بلاصة كتكون فيها l'église كتكون هي ال centre، كتكون قديمه. هذا هنا تيكونوا احيانا كيجيو الشباب كيجلسوا هنا، كيلعبوا، كيجلسوا شويه، يبدلوا الوقت. كاين ملصقات حائطيه، كاين تواليت ضروري هنا. خلاص، كيكون كما قلت لكم تيكون marché la tulipe. جابوا la tulipe هذا، هذا غادي ان شاء الله كبر غادي يورد وغادي يدير la tulipe. هنا تيكونوا الشباب جالسين، هذه البلاصة ديالهم. هنا كما قلت لكم كاين اعلانات في الملصقات، وكاين هنا الطواليت. غندخلو نشوفوا الطواليت كي دايرين، واش نقيين ولا موسخين، واش هاد الشعب هذا كيخلي كينقي شي شوية ولا مكرفس. نشوفوا سيدي كيفاش. فين الضو؟ Oui، الضو هو هذا، نشعلو الضو. Pas mal نقي. هنا لا، شي واحد كلا وخلى هادشي هذا موسخ. حتى هادي pas mal. الصابونيه، ديري الصابونيه باش كيطيح الماء ولا شي حاجه. هادشي oui، معليش. ما 6/10، معدل 6/10. Normalement كندخل شي بلايص يا خوتي نقا نقاوه ومصوبين مزيان، وهادي ما عليهاش. لحقاش هادي دابا كيتوافدوا عليها الشباب بزاف، ودابا الشباب ديال اليوم راه ماشي غير في المغرب اللي راه واعر، حتى انا في اوروبا واعر بزاف، واعر ولكن ça va. ها هنا كتشوفوا الناس شوية الحركه. انا شفت واحد الراجل هنا، واحد المراة هنا، يعني ما كاينيش الناس بزاف، قلال. ولا هي وحده اخرى هي عاوتاني جي قطع الطريق. يعني الناس كاينين على رؤوس الاصابع، كاينين الطوموبيلات كاينين اكثر من الناس. ما كاينش واحد العدد كبير ديال الوافدين على رجليهم، ما كاينش. كنحاول غادي نساريكم معايا 10 دقائق ولا 12 ساعة على الاكثر باش ما يكونش ال vlog ممل الخوت. هذا عاوتاني واحد الشارع اللي كيخرج للمدينه، هذا غادي يدينا لا تبعنا غادي نمشيو la quatre voies، يعني نمشيو l'autoroute. ولا احد، طريق كتصفر. يلاه خوكم مصطفى هو اللي كاين، اللي شافوه يقول غير شيبين. غنتسنى تخوى الطريق ونقطع نمشي للجهة الاخرى، هي اللي فيها الرؤية واضحه. هنايا الطريق كيدوزو السيارات. هنا الا بغيتي تقطع خصك تمشي لهيه passage piéton، تما فين يوقفوا لك الناس. هنا ما كاينش اللي يوقف لك. علاش؟ الا دزتي كتسمى كتخالف القانون. اذا هنا ما غاديش نصور لكم بزاف، فقط نصور لكم غير بعض الثواني، لان الشارع فارغ تماما ولا احد، يعني 0%، كاين حتى شي 1%. اذا خليكم معايا، مازال المقاطع ستتتوالى الاخر تلو الاخر. هنايا سيدي واحد الباحة ديال الاستراحه، غتشوفوا غتلقاو فيها les camping-cars، وهادي الناس اللي غادي يشدوا الطريق باش غيمشيو l'autoroute كيجيو لهنايا. جات حدا ال bibliothèque médiathèque، هانتوما غادي تشوفوها. يلا كيبانوا لي واحد جوج دراري ولا ثلاثه، راهم فين هما، واحد السيد هو في الطوموبيل ديالو. اذا المكان فارغ ولا احد، ما كاينش اللي يدير لهم واحد prise ديال هنايا كاين الضو باش كيشارجيو les camping-cars ولا كيشارجيو les caravanes بحال هادو. اذا كتشوفوا الجو غائم، وانا راني تاني مبرد. هانتوما شوفوني كيفاش جيت، شوفوا انا كي داير. شوفونا انا كي شوفونا كي داير، وجاي كنصور لكم باش تعرفوا راكم عزاز. اذا نكملوا التصوير ديالنا ونمشيو لشي شارع كبير. هادي خلاص غير زنيقه حتى هي دايرة كي الشبح ولا احد، الشبح وصافي. ما تقول انا غادي نمشي لوسطها كاع، ما كاين لا طوموبيل لا طوموبيل. انا راني في الطريق، ما كاين لا طوموبيل. الدراري كيلعبوا كره، شي الضو ديال ال terrain peut-être. المهم هنا الشبح ولا احد، تقول واش كاين شي مخلوق. يلاه الناس ديال السيارات او لا المواطر ولا الدراجات، يعني les piétons. كاين غير خوكم كيتسرب بوحدونا كيف هبيل. voilà كان ناقصني غير هذا l'espace قبل ما نمشي للمركز التجاري. هانتوما كما كتشوفوا هنايا دايرين البلايص فين يجلسوا الناس، فين يلعبوا الدراري، ولكن fantôme fantôme fantôme. غنقرب لكم باش كيلعبوا الدراري، زعما نقاوه داكشي تبارك الله، ما كاينش نقاوه، ما كاينش نقاوه، ولكن لا احد. البليصه هي هادي فين كنجلس ديما انا. هاد البليصه هادي كانت هنا، كنا كنجلسو هنايا تحت الشجرة هنايا. دابا حولوها لنا لهنا باش الناس يقربوا لولاداتهم. راه قبيلة دس من لهيه باش وريتكم la bibliothèque la médiathèque، ودس من لهيه وجيت باش غندخل لل supermarché. اذا هانتوما كتشوفوا، تابعوا معايا الفيديو الاخير ديال ال supermarché وديال الفيديو ديال لافا. تبارك الله عليكم. الان المكان اللي كيعرف فيه ديال الحركة هو هذا. على اين غنحاول نوريكم الثمن ديال الغازوال هنا شحال داير اليوم. حاسيدي الغازوال العادي داير اورو نقولوا 43، l'essence داير اورو 46 قول 47، و 98 sans plomb اورو 51 اورو، و sans plomb 95 داير اورو و 43. يعني كيف l'essence كيف الغازوال، فهمتيني؟ يعني 92 95 E10 داير اورو و 43، والغازوال اورو و 43. كيف شكون اللي غالي؟ هو 98 sans plomb، يعني اورو 51. انا كنت كندير في الاول هذا النهار اللي كانت عندي السيارة ديالي، كانت عندي سيارة essence كنت كندير هذا، ولكن استعملتها عام واحد ماشي بزاف. هذا هو المكان اللي كيعرف شي شوية ديال الرواج، شي شوية ديال الناس، وشوية ديال ال mouvement. علاش؟ لان هنا كيجيو يتقداو الناس وكما كتشوفوا. يلا نخليكم بلا شوية ندخل داخل. اذا غادي نهضر معكم بالزربه. هنا فين كيكونوا ابنادم السخونيه. هنا غادي يمكن لي نحيد الطربوش. هنا نحيد الطربوش ديالي، هانتوما كما كتشوفوا حيدت الطربوش لان هنا سخون سخون، لان هاي ال côté اللي كيعجبني هنا la nature. La nature، يا سلام على la nature la nature la nature la nature، c'est magnifique. Bon يلا جيت نوريكم هنايا القلب النابض ديال الحومه هو هذا. المدينة نساليكم معايا quelques minutes باش غيكون هذا هو ان شاء الله اللي غادي نختموا به ال vlog ديالنا. الا ما شفناش خونا العياشي بوخناشي، هانتوما كتشوفوا هنا فين كاين شي شوية ديال الحركة، هنا فين كاين الباب الدخول، هنا كاين شي شوية ديال الحركة، وكاين التيتيز وكاين البنادم وكاين la commerce وكاين كلشي. كنتمناو يكون غيعجبكم هذا ال vlog هذا وتبارطاجيوه مع الناس اللي في المهجر، وحنا نبارطاجيو ديالكم. الا عندكم شي vlog بحال هذا درتوه وريونا المدن ديالكم كي دايرين باش حنا ناخذ واحد الفكرة. هذه هي المدينة اخوتي اللي كنعيش فيها انا دابا، الشوع كي دايرة. يعني انا الا بغيت نمشيو للقادنا خصني نضرب 34 كيلومتر، كنهز الطوموبيل ديالي ونمشي 34 كيلومتر عاد تلقى المغاربة بزاف و l'ambiance و autre chose. Donc الى هنا لهذا المقطع غادي نحبسو هنا. وغادي نمشي باش نشوف ن contacter واحد الصديق ديالي، ربما نلقاه وبيه نختمو داك الفيديو انا وياه، نختمو هذا ال vlog. الى اللقاء وتسناو المقطع الاخير. هذا هو، السلام عليكم. هذا هو المقطع الاخير من ال vlog ديالي الى هنا. انا يعني صافي هذا الاخر ديال المدينه. الى جيت هكا غادي نمشي la quatre voies، alors ça sert à rien. ولكن مع ذلك جاي واحد السيد، هو جاي، كاين الامل. دخل الدار ديالو، ما عندنا لما نقولوا حتى bonjour، والو والو، bonjour ما عندناش. المهم ما عليناش اسيدي. اللي بغى l'ambiance الخوت نصيحة لكم، واللي بغى النشاط واللي بغى كذا هو كيمشي كيقلب عليه. هادي واحد السيد هنايا داير تبارك الله l'ambiance راسو والحيحه والنشاط وكلشي. المهم اللي بغى هنا كي démarrer الطوموبيل ديالو ويمشي يقلب الاصدقاء ديالو ويمشي la ville، يمشي كيمشي les boîtes، كتمشي للمساجد، كتمشي لبزاف المسائل، القهاوي. يعني انت كتقلب كتخرج راسك من داك الدوامة. هذا الشارع الاخر كما قلت لكم انتم فارغ تماما، فقط السيارات ولا الحافله. وهنايا كتشوفوا ال rond-point كيدي la quatre voies، alors c'est pas la peine باش نديكم معايا تما، ما كاين حتى شي حاجه. غادي ندير demi-tour ونمشي نصوب اسيدي ال vlog ديالي ونديروا المونتاج ونلوحوا لكم تفرجوا فيه وتبارطاجيو معكم وتقولوا لي شنو هو الراي ديالكم فيه. بغيتكم سميتو تشاركوا هذا مع العائلة ديالكم وحبابكم وصحابكم، باش العائلة ديال الدريوش راهي تكبر وتكثر، ونولي ان شاء الله نعطيكم دائما الجديد من هاد الجهة ديال la Bretagne France. دائما يوصلكم الجديد ديالها، سواء بالنسبة للعمل او بالنسبة للاقامة او بالنسبة للشواهد والاوراق الاداريه. دائما معكم دريوش لايف من Rennes، l'ouest de France. N'oubliez pas s'il vous plaît de s'inscrire avec moi et de me mettre des commentaires et de l'inscription aussi sur ma chaîne. Je salue tous les Africains et les Arabes et les musulmans et les non-musulmans aussi de me suivre sur ma chaîne YouTube. La prochaine fois, إن شاء الله, je vais essayer de parler français parce que j'ai quand même pas mal de Français qui me suivent ici sur cette chaîne. Allez, au revoir avec vous, Driouch Mustafa, au sud, au ouest de France, Rennes.